وبفيديو اليوم جبنا لكم بلعبة Counter Strike، اللعبة الفلسطينية الطخ الأصيلة اللي زي ببجي وهيك، بس اللعبة هاي قديمة كثير بس رهيبة، انه احنا صغار نلعبها لحد الآن. اللعبة ما فشلت انه احنا ما نلعبها او نزهقها، خلينا نلعبها معكم ويلا بينا. هاي اللعبة القديمة، ما بعرف هي جديدة ولا لا. نبلش، بس هنا العدد فيش، ممنوع تحط 100 ولا هذا، فبدنا نحط 20. احنا نحط اصعب اشي فيها للعبة، وانا بدي اكون الشرطي والحرامية ضدي، لانه احنا الخير يعني، تعرفوا كيف. بلشت هيها، شايفين كيف نحط اهم اشي السلاح هذا. يلا شدوا يا رجالة، روح. تخلوش ولا واحد عايش فيهم. اي اشي مش ايوه، في حدا هون، فوتوا عليهم. الله اكبر. ماني مديت حتى انا، صعبة على الفاضي يا عم، هذا شكلهم قويين. ممتاز ممتاز. نجرب سلاح ثاني، ال P44. هذا بيحكوا له كوكولا، زمان ايامنا كان عليه شعار كوكولا. ابعد ابعد ابعد، خذ ولو خرطوش رصاصة واحدة طيرني. هسه بتشوف، هسه بتشوفوا كيف اللعب على الصورة، هسه بتشوفوا. ها هسه مش مبلشين احنا، نبلش معنا مصاري. يلا 1 2 3 روح روح. ايوه بلف لهم هسه، شكله بضلهم يجوا من قدام. ابعد ابعد ابعد، تاخروا فينا قاعدين. الله اكبر. ايوه ايوه ايوه، لك موت موت، ولو يموتوش. هم حاطين لعبة صعبة برضو، انه علي مش عليهم. بدنا money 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 money، اهم اشي القنابل والدم. عمالكم اللي مش قويين. قديش انا كاتل؟ 3، الاول على اللعبة، ممتاز. انت بالمرة اظهر وبان ايها الجبان. تعال معي تعال معي بسرعة، تعال باش يقتلوني. ولو طقة واحدة كان نزلني. اقتل. بدي اجرب احط لهم طلقة واحدة. ايهو هسه يطلقوني انا، من عارف. والله بدي اقعد لهم من بعيد انكم في راسهم. 2. الله اكبر، افزع. ولك ابعد ابعد من هون، ابعد. وينك؟ هسه بطلوا خليك معي هون. ها احميني احميني. ايه ايه يموتش الدجاجة هاي، بطل في حدا يبين، سبحان الله. ولو وين جماعتنا؟ لمسني. دشر لي اياه، صدق على الله، وانا حامل قناص على الفاضي. تعال هون تعال هون، اطلع معي فوق. ايه ايوه. اكيد sir، اكيد good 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 boy. شو تقول لي؟ هذا دائما اخر لاعب بتلاقوه وين؟ المقر عندنا هسه. إيه؟ كنت احكي مش ملتهي، مش شايف. هسه بدنا نحرر الرهائن. إيه بي لا معيش Counter Strike 500. اضرب. شو هذا السلاح؟ مش مهم اي شيء، يلا روح. ايه قنصة هذا. ايه بجوز فيها طيران هاي اللعبة، فيها كلمات سرية. ولو فوت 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 فوت. ايه شمال يطخ حبة حبة. لا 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 لا، هيك سلاح. ايه يا السلاح هذا تك تك يطق على الفاضي هيك، بدون الوصف بقتلوني. فيش مصاري. في سلاح ثاني هسه. يلا روح. هاي القنبلة المباركة هسه بتكون. Lead the way, sir. I'm gonna hang back. الله اكبر. انتوا فايتين على الموت. دخني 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 يا زلمة، غلط طب فيك انت ترجع علينا. Hang on, I heard something. ايوه الله اكبر. لا الله اكبر ولا شيء. Terrorists win. بتعرف شو احسن اشي باللعبة؟ انك تقدر تقتلهم بسرعة عشان تلحق تلعب، لانهم بطولوا. يي هذا السلاح الكاتم. هذا الدجاجة ما بقدرش اطخ عليها. Go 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 go. On, sir. مش فاهم عليك بس يلا روح. ايوه ايوه يا ناس ستة. إيه. سبحان الله، من بين الاربعة هذول انا ولو فضحتونا، فايتين على اساس اللاعبين وهذا خزقونا. شكلي بدي احط السهلة. اضرب خرطوش يا جا كبار، خرطوش خرطشهم هسه. هسه مش ابعدوا من قدامي. Okay, sir, let's go. لا go، يلا let's go go Here for a minute. Go.